السلام عليكم، كيفكم دايرين؟ Ça va؟ راني مسلم عليكم كاع و merci pour les commentaires، حاجة positive. اش غادي نقول لكم؟ ميرسي وصحة عيدكم وصحة كيما نقولوا حنايا صحة وصاي صحيت. واه لي ماني شوية من شو على بالك والله يا خويا. oui معليش، la vidéo هذيك اللي درتها انايا بالك ما فهموهاش، بالك parce que انا شفت ناس زعما زحفت كيفاش انت يا خويا. هذه هي il faut accepter. نقولوا حنايا كاع الناس، نقولوا حنا اللي يديروا les vidéos، اللي يديروا les commentaires et cetera، il faut les accepter normal. هذه هي. واش غادي يجيب لك القفه انت في الدار et cetera. انا par contre بغيت ندير هاد la vidéo هادي، بغيت نواجب النهار، le journal النهار، tu vois، جابو un invité فهمني، كبروا بيه et cetera. وعلاش لا، pourquoi pas. سموه الشاب رشدي، الشاب رشدي هكذا جابوه هكذا فهمني. ايا السيد vraiment خلعني، جاي يبكي، قاعد يهضر لك على الدار تاعه اللي داوها له في المروك، والدار هادي هي عندها ça fait 14 oui يقول بلي زعما 14 années، والله 14 عام وهي عنده، وهي دروك داوها له. علاش؟ قال لك السيد هذا اللي سموه رشدي هذا، قال لك انا j'ai refusé باش نغني بالاعلام تاع المروك. Vraiment هذا رشدي هذا على بالك الانسان زعما اللي فضح روحه وراه يعيط على les patriotes، tu vois، نبغي البلاد، نبغي البلاد ونبغي الاعلام الجزائري وما نسمحش في الاعلام تاع الجزائري من هذه. بصح مني جاو هكذا دي نيشان هكذا، قال له نتايا راك شي دار، تشري دار في فرنسا ولا تشريها في المروك ولا تشريها في تونس، عندك نتايا البيان، tu vois، noir sur blanc، هذه داري ونحيتوها لي و j'ai refusé باش فهمني، عطيتوني اعلام تاع المروك نغني به، وانا نبغي l'Algérie ونبغي الاعلام تاع l'Algérie. Vraiment يا رشدي، بالك نتايا تقدر ت manipuler جماعتك والبلاد اللي راك فيها. انت داير روحك بلي زعما كان manipulateur، جاي هكذا والو، لا dossier لا rien du tout. Même هذاك ال journaliste هذاك il t'a posé cette question، قال لك عندك البيان تاعك فاهمني، عندك صوالح هادوك فاهمني، سبحان الله تشري دار ما تشريهاش هكذا بالكلمة، انت ما تشريش دار بالكلمة، tu vois، فيها العفسة تاع نقولوا حنايا تسني فيها، وعندك ثاني le versement اللي تحطه نتايا، فاهم، حاجة noir et blanc et cetera، ما كاينش اللي يهضر معاك. في l'Europe يضربوا عليك، même في l'Algérie انت عايش en noir وتغني en noir وكاري دار en noir، وجاي هنايا زعما تجيب les Algériens وتجيب نتايا les patriotes والاعلام الجزائري et cetera باش يجوا معاك نتايا، وانت ظالم، انت ظالم يا الشاب رشدي. ياك هضر معاك تاني un avocat، قال لك oui السيد هذا اللي عنده زعما البيان et cetera ما فيش مشكل، فيها قضية وروحوا لعند ال juge ويدي حقه normal، ماشي العفسة تاع مروك et cetera. واش راك دير انت؟ داير روحك بلي زعما كنت manipulateur ولا كيفاش؟ انت ظالم زعما كنجي معاك 1 2 3 c'est ça. هذا c'est un message لهذا اللي سموه الشاب رشدي هذا. انت مع مخرا، انت كاع العام تخدم en noir وداخلها en noir، ايا وجايب هنايا زعما راني جاي باش ندي حقي، وجبت العبسه تاع الشاب خالد. الشاب خالد فاهمني عنده passeport مروكي وداير اعلام تاع المروك فوق ظهره، انا ما نديرهاش، انا شوي زعما انا انت t'es zéro sur zéro باه نقول لك والله حاجة manipulation زعما كيما درتها مع الحومه تاعك ومع la famille تاعك et cetera، وكاع العام تمشى انت بكسوه الناس والغنى كاع مشي تاعك، هي زعما جايبها العفسة تاع حقروني روحوا معايا، انا ما نجيش معاك. غير من راسك يا الشاب رشدي، انت مع خرا، tu vois. هذه هي يا خويا، قول الحق لو كان مر. كيف انت جاي هكذا مربع يديك هكذا، واللي يهضر معاك هكذا يقول لك اعطيني la preuve هذيك، عندك انت العفسة هذيك l'acte d'achat، فاهمني؟ oui l'Algérie، انا نبغي العلام تاع l'Algérie، وهادو المروك هادو عطاوني. زعما نتايا كلب، نتايا زعما تحوس زعما تخلطها غير على صوالحك، غير باش دي صوالحك تخلطها وتخلطها كاع على الناس. انت ماشي خدام، عايش بكسوه تاع الموتى، وراك باغي تخلطها على الناس اخرين، وجابوك النهار هكذا حطوك، سبحان الله. من بعد يقول لك عندك les Algériens. هذا c'est pas un Algérien، هذا مالك. جيبوا الصحاح يهضروا معاكم. هادو زعما غير عايشين غير بالرابحه كاع، هما يدوبلو، ils sont même pas vrais. وعندي دار وعندي هادي، سبحان الله كي دايرين. هذه هي. انا واحد من الناس نقول لكم merci pour les commentaires، راني مسلم عليكم كاع، نقول لكم صحة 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 عيدكم، واللي فيه خير يجيبها ربي. ماشي وحدين كيما هادو زعما كيجيو يمانيبيولوك normal، parce que راه في النهار واحد عنده في النهار جابوه هذاك السيد هذاك مع خرا، tu vois، قادر يقول واش يحب، ما عندهش الساس، داخل فينا normal، يقول لك روح معانا يروحوا في حرب. انا نروح معاك في حرب vraiment. نشوفكم ان شاء الله في nouvelle vidéo، واللي فيه خير يجيبها ربي، فاهم؟ واللي بغى يهضر اطلع هضر خويا، ودير فيديو ولا دير commentaire، دبر راسك دبر راسك. هذه هي. اللي معاه الحق يا خويا ربي معاه، ماشي العبد، ربي معاه. هادو كاع هما يكذبوا، كاع هما يضربوا على صوالحهم et cetera، دايرها كحلة ويجيبك انت في الوسط زعما لازم تروح. ما نروحش معاك انا، انت تقود روح وتخرا، روح يجيبوك النهار ولا يجيبوك مش عارف انا CNN، انت مع خرا وتقعد مع خرا، انا ماشيش معاك. هذه هي، واللي فيه خير يجيبها ربي. هيا نشوفكم ان شاء الله في nouvelle vidéo وغدوه ان شاء الله. مع السلامه، صح.